السلام عليكم. هنعمل صينية البطاطس اللي هي بتبقى في كل بيت مصري، كل اسبوع لازم نعمل صينية بطاطس. ليها كذا طريقة صينية البطاطس. انا هعمل لكم الطريقة ديت خفيفة جدا وني في ني كده وطعمها فوق الممتاز، وكمان تقدروا تعملوها بدون لحمة ولا فراخ. هنشوف الطريقة مع بعض ونصلي على النبي ونبدأ. هنا معايا 4 بطاطسات، انا عاملة صينية صغيرة بنص فرخية. 4 بطاطسات. هنقطع البطاطس بقطع كلها متساوية علشان ده بيفرق جدا في السوا، علشان ما يطلعش معانا قطع نية وقطع مهرية. فاحنا بنختار نوع واحد من البطاطس، نفس النوع بنعمله في الصينية، لان في برضو انواع بتستوي بسرعة وانواع لا. هنا شايفين الحجم اللي قطعته. بجيب بقى معاها بصلاية كبيرة وهقطعها شرايح رفيعة جدا، لان هي صينية البطاطس بتحب البصل جدا. هقطعها بقى شرايح رفيعة كده زي ما انتوا شايفين. هفرفط بس البصل هفصله عن بعضه علشان يكون سهل معايا وانا بحطه في صينية بقى على النار، وهحط فيها 3 معالق زيت كده، معلقتين زيت، ولما يسخن هدي الفرخة صدمة. هدي الفراخ صدمة كده على الزيت، وانزل معاها شرايح البصل. انا عايزة تشويحة سريعة جدا، مش هحمر بصل ابدا، بس كده يعني ايه يدبل. وهقلب الفرخة. طبعا هي لزقت لان الزيت ما كانش سخن قوي، فانتوا بخدوا بالكم. وهنزل معاها البطاطس اللي احنا قطعناها، هفردها بس كويس كده في الصينية. لو تاخدوا بالكم انا سايباها على العين على نار هادية. دلوقتي هبدأ اجهز الصلصة. بجيب بقى 4 طماطمات، ما بتحتاجش صلصة كتير لان هي الكمية برضو مش كتيرة. فدول 4 طماطمات مقطعهم كده صغير علشان هنحطهم في الخلاط، ومعاهم بصلاية متوسطة و2 فص توم هقطعهم برضو وهنزل بيهم في الخلاط. وهحط معاهم كوباية من الشوربة. طبعا انا سلقة الفراخ فواخدة الشوربة بتاعتها وهحطها على الصلصة. دي طريقة من طرق صواني البطاطس. طبعا في صواني بنحط الفراخ فيها نية، وفي طرق كتيرة، بس دي طريقة سريعة وانا كنت محتاجة الشوربة اعمل جنبها شوربة، وحلوة اقتصادية يعني. هنزل بقى الصلصة على الصينية، وهزود شوية ملح لاني دقتها لقيتها دلع. وبعد كده هبدأ اقلبهم كده في بعض، وارجع اغطيها تاني على النار، بس اعلي مجرد تغلي هغطي الحلة واسيبها على النار. دي بقى مكون ده بيخلي طعمها رهيب يا جماعة، جربوها بجد هيعجبكم. دي ليمونة مخللة انا قطعتها نصين وحطيتها كده في الصينية. مفيش ليمون حطوا زيتون مخلل، بجد بتخلي ريحة وطعم ممتاز جدا. بصوا بقى هي قعدت كده تقريبا 40 دقيقة على النار، ولقيتها خلاص استوت. هاخد بس كده من الصلصة اغطي بيها الفرخة تاني علشان لما احطها في الفرن ما تنشفش. خلاص في المرحلة دي بقى انا هدخلها الفرن. ممكن هدخلها كمان وانا مشغله الفرن على اعلى درجة كمان تاخد ريحة الفرن، ومغطياها وهغطيتها عشان تفضل محتفظة بالسوائل بتاعتها. وكشفتها بعد كده وشغلت الشواية من فوق علشان تاخد الوش الحلو اللي انتوا شايفينه ده. انتوا لو البوتاجاز عندكم شغال فوق مع الفرن مع الشواية، دخلوها وشغلوا الشواية والفرن تحت على طول، وهتاخد الوش وهتبقى ممتازة. استوت، طعمها خفيف جدا وطعمها جميل جدا. عايزاكم تجربوها وتكتبولي في الكومنتات بتعملوا الصينية ازاي وطريقتكم في عمل صينية البطاطس. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.